السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا حبايبنا طلاب تانية ثانوي، يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. معاكم يا شباب النهاردة بإذن الله هنبدأ نركز على أهم الأسئلة اللي إن شاء الله بكرة هتشوفها في الامتحان، نفس الأسئلة بالظبط أو أسئلة زيها أو شبيهة منها بالظبط. فكوباية الشاي الجميلة بتاعتكم أو أي مشروب بتحبوه، ويلا بينا نبدأ بعد الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندنا دكاتره زي ما انتم عارفين اللي احنا عندنا اول حاجه بنبدا بيها القراءه المتحرره بسرعه يا حبايبنا. لما يجي لنا قطعه قراءه متحرره نبدا نقراها بسرعه. عندنا اهو القراءه المتحرره، الصوت عباره عن مجموعه من الذبذبات المركبه، وهذه الذبذبات هي نتيجه للتغييرات التي تحدث في الضغط الجوي ابتداء من مصدر الصوت حتى ما يسمى بالرق او طبله الاذن. فعندما يتحدث الانسان او يعزف على آلته الموسيقيه تهتز كمية الهواء الملاصقة للفم أو لمصدر الصوت اهتزازات تحدث تغيرا في الضغط الجوي الذي ينتقل بالتالي عن طريق التضاغط والتخلخل إلى مكان استقبال هذه الاهتزازات، سواء كان ميكروفون المسجل أو أذان المستمع. الفكرة اللي بعدها يعد الصوت إحدى وسائل الاتصال الهامة بين البشر، ويعتمد عليها الإنسان في التخاطب والمحادثة وإبداء الرأي والتعبير عن الأحاسيس. وقد خلق الله السمع والبصر ليكمل بعضهما بعضا، فليس بالضرورة أن ما تراه العين تسمعه الأذن. فربما ننظر إلى حمام السباحة ونرى الأطفال يمرحون بينما نسمع أصوات نداءات أو صفارات البواخر أو صوت شيء آخر نفكر فيه. بعد كده الفكرة اللي بعدها، ومن ناحية أخرى فإن العين تستقبل من المعلومات أكثر مما تسمعه الأذن، ولكن زاوية رؤية العين محددة وأمامية فقط، في حين أن استقبال الأصوات عند الإنسان يتم من كافة الاتجاهات والسمع والبصر يعملان في وقت واحد ليكون الاتصال كاملا بين البشر، وبدون إحدى هاتين الوسيلتين يكون الاتصال منقوصا. الفكرة اللي بعدها إن لجهاز السمع عند الإنسان قدرة على خلق صورة ذهنية، لذلك تعتمد الإذاعة والبرامج الدرامية المرسلة بالراديو على الصوت فقط بدون الصورة، وأصبحت الإذاعة وسيلة اتصال مستقلة، في حين أن السينما أو التلفزيون لم يكن باستطاعتهما الاكتفاء بالصورة فقط. حتى في عهد السينما الصامتة فقد كانت الأفلام الصامتة تعرض بمصاحبة الموسيقى التصويرية والمؤثرات الصوتية، وأحيانا يقوم المعلق بشرح ما تقدمه الشاشة للمشاهدين كما كان يحدث في دول آسيا وأفريقيا بدلا من الترجمة وكتابة الحوار. بعد كده بقول حدد مما يلي مضاد تغيرا. عندنا مضاد التغير شيء متغير عكسه ثابت. متغير عكسه حبايبنا هل وقوف، ثبات، سكون، هدوء؟ لا، هنا شيء متغير اللي هو عكسه شيء ثابت. بعد كده عندنا نستنتج من السياق معنى. بص هنا التغير، ركز بس معايا عشان ايه اهو، اهتزازات تحدث تغيرا في الضغط الجوي، تغير عكسه بيحدث ايه؟ بيحدث في ثبات. استنتج من السياق معنى ابداء. معنى ابداء، فين ابداء اهو؟ ويعتمد عليها الانسان في التخاطب والمحادثه وابداء الراي. يعني ابداء اي اظهار الراي، توضيح، تفصيل. لا، ابداء بمعنى اظهار يا دكاتره، اظهار الراي. جميل. حدد سبب اعتبار الاذاعه وسيله اتصال مستقله رغم انها تعتمد على الصوت فقط. او ليه؟ هل لان الصوت اكثر تاثرا من الصوره؟ لا. لان الصوت اسهل في الانتاج؟ لا طبعا. لان الاذاعه اقدم من التلفزيون؟ لا. لان الصوت يمكن ان يخلق صورا ذهنيه، وده اللي قاله فوق اللي هو الاذاعه شيء مستقل. بعد كده بقول يا دكاتره استنتج من النص فكرته العامه. انا عايز الفكره العامه للنص. اهميه السمع والبصر في الاتصال. السمع والبصر استقبال العين اقوى. لا، اهميه السمع والبصر في الاتصال البشري. انا عايز فكره ايه؟ فكره عامه. طالما قال لي فكره عامه يعني بكل بساطه يا دكاتره اللي هو عايز حاجه تشمل القطعه كلها. وفوق بيتكلم عن السمع والبصر والاهميه في الاتصال البشري. حدد من مالي ما تستنتجه من عهد السينما الصامته من وجهه نظرك. هل اهميه السينما في التثقيف، ولا امكانيه الاستغناء عن الصوت في التواصل، ولا اهميه الصوره في التواصل، ولا ضروره الصوت في التواصل مع الصوره؟ هنا لما جيت اتكلم قال فقد كانت الافلام الصامته تعرض بمصاحبه الموسيقى التصويريه والمؤثرات الصوتيه، واحيانا يقوم المعلق بشرح ما تقدمه الشاشه للمشاهدين كما كان يحدث في دول اسيا وغيره. يبقى الفكره دي اجابتها هي يا حبايبنا اللي هو
ضرورة الصوت في التواصل مع الصورة. يبقى ضرورة الصوت في التواصل مع الصورة. أي مصطلح مما يلي يمثل القدرة على خلق صورة ذهنية. خلق صورة يا دكاترة إيه؟ ذهنية. هل الجهاز البصري ولا السمع ولا العاطفة الخيال؟ قال لك الجهاز السمعي، وده موجود فوق. قال لك مع الصورة الذهنية لازم الصوت يبقى الجهاز السمعي اللي هو موجود أهو. مع دكاترة؟ تمام. بعد كده بقول أي وسيلة مما يلي لجأ إليها الكاتب لعرض موضوعه وتأييد فكرته. لعرض موضوع تأييد إيه؟ فكرته. هل هنا نقل تجارب الآخرين في المعامل؟ لا طبعا. وصف الحالة الذهنية للإنسان؟ لا طبعا. ترجمة الأحاسيس النفسية؟ قال لا. طرح النظريات العلمية. بدأ يطرح نظريات إيه؟ طرح النظريات يا دكاترة الإيه؟ العلمية. استنتج المغزى الضمني للمقال السابق. يعني المقال السابق ده المغزى الضمني إيه؟ الهدف منه إيه؟ هل المفاضلة بين السمع والبصر؟ لا طبعا. إبراز دور الإذاعة؟ لا. التنبيه على أهمية السينما والتلفاز؟ قال لا. توضيح التكامل بين السمع والبصر. عايز اقول ان ده مهم وده ايه؟ وده مهم. حتى لما قال لك الصور الصامتة او الإذاعة الصامتة كانت محتاجة الى كذا، فهنا عايز يعمل تكامل، توضيح التكامل بين السمع والايه؟ السمع والبصر. بعد كده القطعة الثانية دكاترة من فيض الخاطر. يقول أحمد أمين: الأساس الثاني للحياة الطيبة الطبع الراضي أو المزاج الفرح أو الطبيعة المتفائلة، فنرى في الحياة وجوهها الباسمة وخيراتها الكثيرة، فكثير من أسباب الشقاء يرجع إلى الطبع الساخط، الطبع الذي لا يرى في الحياة إلا مصائبها وشرورها وأحزانها، الطبع الذي يخلق من كل سرور بكاء، ومن كل لذة ألما، ومن كل مسرة محزنة، الطبع الذي إذا أتيت له ب20 تفاحة كلها جيدة ما عدا واحدة لا تقنع عينه إلا على الفاسدة. دي طبيعة بشرية. وإذا كان في بيته كل ما يسر لم يلتفت إليه، وخلق الغضب من طبق كسر أو كرسي في غير موضعه، لا يعجبه من الروايات إلا الروايات المبكية، ولا من النغمات إلا النغمات الحزينة، حتى أصبحت حياتهم نفسها رواية مبكية أو نغمة حزينة. الطبع الراضي متسامح في الصغائر، خالق للسعادة باش مستبشر، يتوقع الخير أكثر مما يتوقع الشر، يضحك حتى في الهزيمة وحتى عند الخسارة المادية، يرى أن مسرح الحياة كميدان لعب الكرة، يكسب اللاعب فيضحك ويخسر فينتظر الغلبة. بعد كده بقول: حدد مما يلي الأصل الذي يرجع إليه كثير من أسباب التعاسة. النغمات الحزينة، النفس المتشائمة، الطبع الساخط، التمرد. قال لك هنا الطبع الساخط يا حبايبنا ده سبب من أسباب التعاسة، أو التعاسة يرجع إليه كثير من أسباب التعاسة. كل أسباب التعاسة راجعة إن الإنسان طبعه عنده طبع ساخط. ما هي القطعة أو الفكرة بتتكلم في حاجتين القطعة: الطبع الراضي والطبع الإيه؟ الساخط. بعد كده السؤال اللي بعديه: كل مما يلي يتصف به الإنسان الشقي من وجهة نظر الكاتب ما عدا لا يرى إلا الشرور. لا، هو شاف كل حاجة شر. يخلق الغضب من تافه الأسباب. لا، هو بيعمل كده صح. يحول مسرة بكائية. أيوه بيعمل كده. أمال يستجيب لوساوس الشيطان. يبقى كل مما يلي يتصف به الإنسان الشقي من وجهة نظر الكاتب ما عدا يستجيب لوساوس الشيطان. دي الوحيدة اللي الكاتب ما قالش عنها، هو قال الثلاثة التانيين. بعد كده بيقول: حد مما يلي الطبع الذي لا يرى في الحياة إلا مصائبها وشرورها وأحزانها بما قبلها. تعالوا كده أهو نرجع أهو. الطبع الذي لا يرى أهو، بص كده، يرجع إلى الطبع إيه؟ الساخط. طب وضح لي، فهم لي معنى الطبع الساخط. قال لك الطبع الذي لا يرى في الحياة إلا مصائبها وشرورها وأحزانها. يبقى ده هل تعليل؟ هل توضيح؟ نتيجة تأكيد؟ قال ده توضيح، بوضح شيء غامض كأني بعرف حاجة أو بعرف تعريف. لماذا يمكن أن يدل قول الكاتب يضحك حتى في الهزيمة على الطبع الراضي؟ لأنه يعني أن الشخص لا يشعر بأي ألم؟ لا طبعا. لأنه يعني أن الشخص لا يهتم بالنجاح؟ قال لا طبعا. قال لأنه يعني أن الشخص يحب المزاح؟ قال لا، لأنه يعني أن الشخص لديه قدرة على تجاوز الصعاب. هو عود نفسه على كده. ده الطبع الايه؟ الراضي، اللي هو لديه القدرة على تجاوز الصعاب، وهذه سنة الله، وهذه سنة الله في هذه الحياة. ولازم كل إنسان فينا حبايبنا دكاترة يعني يكون عنده الطبع الراضي. نأخذ بكل الأسباب اللي ربنا أمرنا بيها، أسباب الحلال، والنتيجة مش بتاعت أي إنسان مننا، ولكن النتيجة على الله سبحانه وتعالى. ولكن علينا أن نأخذ بالأسباب ونستعين بالله ونطلب دائما من الله التوفيق، ولكن ما بعد ذلك مش بتاعتنا.
ما القضية التي يعالجها الكاتب في المقال السابق؟ أسس كسر الملل، طبيعة الحياة، التسامح في الصغائر، أسس الحياة الطيبة. قال هنا أسس الحياة الطيبة. القضية التي يعالجها الكاتب في المقال السابق اللي هو أسس الحياة دكاترة الإيه؟ أسس الحياة الطيبة. تمام؟ بعد كده دكاترة عندنا قال إلي أبو ماضي: وترى الشوكة في الورود وتعمى أن ترى فوقها الندى إكليلة. هات من النص ما يتقارب مع قول إيليا. نرى الحياة في وجهها البسمة؟ لا طبعا. يخلق من كل سرور بكاء؟ لا. خلق الغضب من طبق كسر؟ لا. لا تقع عينه إلا على الفاسد. وترى الشوكة في الورود وتعمى أن ترى فوقها الندى إكليلة. يبقى هنا لا تقع عينه إلا على الفاسدة، اللي هو لا ينظر إلا على الشيء الفاسد ولكن يترك الشيء الجميل كما قال إلي أبو ماضي. عندنا قصة وإسلامية دكاترة زي ما قلنا قبل كده، قلنا نتعامل مع سؤال القصة اللي هو سؤال متحرر. تعال كده أعلمك إزاي. هنا بيقول: ولم يسلم له من الولد إلا ابن يدعى موسى، كان قد أنفق في تربيته وتهذيبه كثيرا من المال ليجعل منه رجلا صالحا يخلو ذكره ويخلفه في بيته المجيد، ولكن يبقى ده استدراك. يبقى موسى عمل عكس ده، ولكن موسى أخلف ظن أبيه فيه، فنشأ فاسد الخلق ميالا إلى اللهو ومخالطة عشراء السوء من الفتيان الخلعان الماجنين. السؤال هنا دكاترة اهو، استنتج من النص الدرس المستفاد مما ورد فيه. هل هنا الوفاء بالوعد وإصلاح النفس؟ ما اتكلمش عن الوفاء بالوعد خالص. بعض الظن اسم؟ لا. إهمال الأب يفسد الابن؟ ما فيش إهمال، بيقول لك ده هو حافظ على تربيته، هو اللي خالف ده. قال هنا دكاترة اهو البر بالوالدين ومخالطة الصالحين. استنتج من النص الدرس المستفاد. نستفيد ايه من ده؟ نستفيد اللي احنا عندنا بر للوالدين ومخالطة الصالحين. الأب نفسه ابنه يكون أحسن واحد، ولكن بسبب اللي ابنه موسى عقوق الوالدين ما سمعش كلامه، كانت النتيجة. يبقى احنا نتعلم اللي احنا ازاي نسمع كلام الوالد والوالدة. مش هنخش الجنة إلا لما نسمع كلام الوالد والوالدة. وعايز أقول لك حاجة، آخر مرة قبلت إيد والدك وإيد والدتك إمتى؟ وقضى ربك وبعد كده وبالوالدين إحسانا. حبايبنا لازم يبقى عندنا إحسان واحترام للوالد والوالدة. تعالوا كده دكاترة. بعد كده يجينا النصوص المتحررة. قال إسماعيل ابن يسار: فدع عنك المراء ولا ترده لقلة خير أسباب المراء، وأيقن أن من مار أخاه تعرض من أخيه للحاء، ولا تبغي الخلاف فإن فيه تفرق من ذوات الأصفياء، وإن أيقنت أن الغي فيما دعاك إليه إخوان الصفاء، فجاملهم بحسن القول فيما أردت وقد عزمت على الإباء. هنا بقول هات أو حدد من فهمك لسياق معنى المراء. هل العناد، البخل، الجدال، المزاح؟ قال هنا الجدال. المراء بمعنى، وحديث النبي صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء، أي الجدال وإن كان محق. لا تجادل أحد. اجعل صدرك واجعلي صدرك دائما، اجعلوا صدوركم سليمة. لا تجادلوا أحدا ولا تدخلوا مع شجار مع أحد. حدد ما معنى الغي فين؟ وإن أيقنت أن الغي فيما دعاك إليه إخوان الصفاء. الغي هنا دكاترة عكسها الرشد. معنى الغي الجهل، عكسها الرشد. هل الحب؟ لا، هو مش كره. هل العدل؟ هو مش ظلم. الصفاء هو مش تكدير بالكاف. يبقى هنا الغي عكسها الرشد. حدد من مالي فيما نهى، ما فيه نهي عن الشقاق والتنازع. دع عنك المراء ولا ترده؟ لا. أيقن أن من مار أخاه؟ لا. دعاك إليه إخوان الصفاء؟ لا. يبقى هنا ما مما يلي ما فيه نهي عن الشقاق والتنازع ولا تبغي الخلاف. لا تبغي الخلاف، ما تردش الخلاف، لا تجادل أحد في موضوع فيه خلاف. اجعل صدرك دائما سليم الصدر. استنتج الفكرة العامة التي تتناولها الأبيات. فكرة عامة يعني الأبيات بتتكلم عن إيه؟ قلة خير أسباب المراء؟ لا. حسن القول وترك الخلاف؟ لا.
التصافي وإباء الظلم، لا، اجتناب الجدال والنزاع والضلال. ليه؟ قال لأن الجدال والنزاع ده هيوصلنا لكل شيء سيء. يبقى هنا الفكرة بتتكلم عن اجتناب الجدال، كل آية بتتكلم عن كده، ولا تبغي الخلاف، دع عنك المراء ولا تريده. يبقى هنا كلها بتتكلم عن اجتناب الجدال والنزاع والضلال. بعد كده دكاتره عندنا حدد من مالي البيت الداعي الى رفض الغي. هل الثاني الثالث الرابع الخامس؟ تعالى كده تعالى كده، ادي 1 2 3 4 الخامس اهو. فجاملهم بحسن القول فيما اردت وقد عزمت على الاباء، اللي هو الرفض. يبقى هنا البيت الداعي الى رفض الغي اللي هو البيت يا دكاتره الخامس. تمام كده يا دكاتره؟ تمام. بعد كده عندنا دكاتره بيقول حدد من مالي علاقه البيت الاخير بما قبله. علاقه ايه؟ البيت الاخير بما قبله. طب تعال، وان ايقنت ان اداه شرط. ان اداه شرط يبقى جواب الشرط نتيجه. وان ايقنت ان الغي فيما دعاك اليه اخوان الصفاء، النتيجه فجاملهم بحسن القول. يبقى قلنا جواب الشرط نتيجه، وعندي اداه شرط، يبقى جاملهم هنا هيبقى يا حبايبنا نتيجه لما قبله. البيت الاخير بما قبله نتيجه. حدد موقفك اذا دعاك احد الى امر قبيح من خلال ما عرضه الشاعر في ابياته. تغضب وتسيء له القول، تنسحب في صمت، تتظاهر بالقبول ثم تنكر القبح، تحسن الرفض بنصيحه طيبه. ايوه، تحسن الرفض بنصيحه طيبه. الله ينور عليك. انا بقول لك موقفك اذا دعاك احد الامر قبيح من خلال ما عرضه الشاعر، اللي هو تحسن الرفض بنصيحه ايه؟ طيبه، اللي انت تنصحه بنصيحه طيبه. بعد كده عندنا اقرا ثم اجب من كتاب دلائل النبوه للبيهقي، باب ما روي في خطبته صلى الله عليه وسلم بتبوك. قال: ايها الناس، اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، واوثق العرى كلمه التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير السنن سنة محمد صلى الله عليه وسلم، وأشرف الحديث ذكر الله، وأحسن القصص هذا القرآن، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وأحسن الهدي هدي الأنبياء، وأشرف الموت قتل الشهداء، وأعمى العمى الضلالة بعد الهدى، وخير الأعمال ما نفع، وخير الهدى ما اتبع أو ما اتبع، وشر العمى عمى القلب، واليد العليا خير من اليد السفلى، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وشر المعذرة حين يحضر الموت أو المعذرة، وشر الندامة يوم القيامة. ومن الناس من لا يأتي الجمعة إلا دبرا، ومنهم من لا يذكر الله إلا هجرا، ومن أعظم الخطايا اللسان الكذاب، وخير الغنى غنى النفس، وخير الزاد التقوى، ورأس الحكم مخافة الله عز وجل، وخير ما وقر في القلوب اليقين والارتياب من الكفر، والنياحة من عمل الجاهلية، والغلول من حثاء جهنم أو حثاء جهنم. حدد من مال التعبير الدال على أن مخافة الله أحكم عقد الإيمان. هل أصدق الحديث كتاب الله؟ هل خير الأمور عوازمها؟ خير الهدي ما اتبع أو ما اتبع؟ أوثق العرى كلمة التقوى. أن مخافة الله أحكم عقد الإيمان. أوثق العرى كلمة الإيه؟ كلمة التقوى. حدد الجزء الذي تمثله الفكرة السابقة من أجزاء الخطبة. مقدمة، موضوع، خاتمة، الدعاء. قال هنا ده موضوع، ده إيه؟ ده موضوع. الموضوع دخل في الموضوع أيها الناس، وبعد كده بدأ يتكلم إيه؟ المقدمة اللي هو إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا. فدي بيقول عنها مقدمة، ولكن ده موضوع. حدد المغزى من قوله صلى الله عليه وسلم: خير الأمور عوازمها. هل هنا الحث على الحزم والجد، بيان فضل الأمور اليسيرة، الدعوة للجهاد، الدعوة إلى ترك الكسل؟ قال هنا الحث على الحزم والجد. بيقول هنا خير الأمور عوازمها، أن تأخذ بالعزيمة، تأخذ بالإرادة. يبقى هنا الحزم والجد. ميز مما يلي العبارة التي تعد استعارة مكنية. قتل الشهداء، خير الأعمال عمى القلب، خير الزاد التقوى. هنا عمى القلب، شبهت القلب بالإنسان الذي يعمى. عمل إيه؟
عمى القلب. يبقى هنا استعارة ايه؟ استعارة مكنية. العاطفة المسيطرة على الخطبة، هل الحرص والإشفاق على المتحدث؟ الخوف من المستقبل؟ الأمل في الفوز بالجنة؟ الفخر بالأعمال؟ هنا دكاترة العاطفة المسيطرة على الخطبة الحرص والإشفاق على المتحدث إليه. هنا في حرص وإشفاق، هنا بينبهنا لكذا، يبقى عندنا اما انا ابدا اقول خلي بالك خلي بالك من كذا، ما عندي حرص واشفاق عليك، فهذا ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. هذا التعبير الدال على ان العطاء خير من الاخذ. خير الاعمال منافع؟ لا. طيب خير الهدي ما اتبع او اتبع؟ لا. شر العمى عمى القلب؟ لا. اليد العليا خير من اليد السفلى. يبقى هنا العطاء خير من الاخذ، يبقى اليد العليا اليد التي تعطي خير من اليد التي تاخذ. وده بيعلمنا العزيمه والجد والاجتهاد والعمل، وان ناكل من عمل يدينا ولا نمد ايدينا لاحد ابدا. اللهم ارزقنا العافيه يا رب. حدد السمه التي اتضحت في اسلوب الخطبه. تستجعل المتكلف؟ لا طبعا. ده النبي صلى الله عليه وسلم. الغموض في الالفاظ؟ سهوله الالفاظ سهله جدا. الاغراء في الخيال؟ قال لا. الحكمه القائمه على المقابلات. المقابلات اللي هو الجمل عكس بعض. كل ما يلي يعد من سمات الخطبه النبويه ما عدا جمال الالفاظ والصورات. ايوه الالفاظ جميله، وقال ما عدا، قال ايه؟ ما عدا. دقه الصياغه جميل جدا. وضوح الفكر ايوه ده موجود. قال كثره الصور البيانيه. احنا قلنا قبل كده دكاتره خلي بالكم من حاجه، الخطب يقل فيها الصور البيانيه الخياليه، وقلنا لان الخطبه هدفها اللي هو الاقناع والامتاع والاستمال، فلذلك هنا كل السمات موجوده ما عدا ايوه كثره الصور البيانيه. مفيش صور بيانيه كتير اصلا. احنا السمات بتاع الخطبه قله الصور البيانيه، ولكن كثره المحسنات البديعيه وخاصه السجع. قال الشاعر آذنتنا ببينها أسماء رب ثاو يمل منه الثواب. هنا دكاتره بيقول اي شاعر جاهل من مالي بدات معلقته بالبيت السابق. طرف بن عبد؟ لا. عنتر بن شداد؟ لا. هل غادر الشعر من متردمي؟ امرؤ القيس؟ كيف نبكي؟ يبقى هنا الحارث بن حلزه اللي بدا المعلقه بتاعته آذنتنا ببينها أسماء. كل ما يلي اسهم في تحول الشعر وتجدده في صدر الاسلام ما عدا تحريم الغزل الفاحش، حركات الفتوحات، الانبهار باعجاز الكل، لا. علو منزله شعراء المدح. يبقى انا بقول يا دكاتره كل ما يلي اسهم في تحول الشعر وتجدده في صدر الاسلام ما عدا علو منزله شعراء الايه؟ المدح. في واحده ما عدا دي، يعني السؤال بيكون معكوس. تمام كده. ميز مما يلي قولا يندرج تحت فن الحكمه. ارخى عمامته، جزاه جزاء سنمار، ابلغ من قس. الثلاثه دول امثال. امال فين الحكمه؟ قال من سلك الجدد امن العثار، اللي هو من مشي في طريق متساوي او متساويا امن الوقوع او السقوط. قال عبادة بن الصامت رضي الله عنه لابنه يا بني إنك لن تجد طعم حقيقة الإيمان حتى تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. استنتج من النص وجها تتفق فيه الوصية مع فن الخطابة في صدر الإسلام. هل المخاطبة العامة للجمهور؟ لا. الصور البيانية؟ لا. المحسنات البديعية؟ لا. قال هنا الاتفاق مع الوصية والخطبة المقومات الفنية الكلامية والتأثر بالقرآن الكريم والحديث النبوي الشريف. من شعر جميل بثينة، وده هنا غزل فاحش. جميل بثينة غزل فاحش؟ لا. ركز معايا. جميل بثينة، كثير عزل، قيس بن الملوح اللي هو مجنون ليلى، الغزل العفيف. ولكن الغزل الحضري الصريح الفاحش عمر ابن ابي ربيعه. هنا يقولون مسحور. مين اللي قال؟ جميل بثينة. يقولون مسحور يجن بذكره فأقسم ما بي من جنون ولا سحر. بقول والله ما فيا جنون ولا سحر. استنتج ما بيت غرضا شعريا ذاع في العصر الأموي. هل الفخر؟ لا. الرساء؟ لا. النصح والإرشاد؟ لا. هنا البيت بيتكلم عن الغزل، وده غزل عفيف. تمام. جميل بثينة. البلاغة. قال ابن نباتة المصري ولما بعثت المال عفوا مهنئا تزيد هذا الشعر حسنا مجددا وما الشعر إلا روضة راق حسنها ولا سيما إن كان قد وقع الندى. ميز من مالي الجملة أو الجمال في قوله الندى. الندى هنا دكاترة تورية. أيوه الندى تورية. معناها القريب قطرات الندى والبعيد المقصود الجود والكرم. معناها القريب الجود والكرم والبعيد المقصود قطرات الندى. تشبيه ضمني كناية. لا. يبقى الندى خلاص تورية. حلو. ولا سيما إن كان قد وقع الندى. قال هنا معناها القريب يا دكاتره اللي هو قطرات الماء، والبعيد المقصود الجود والكرم. يبقى الندى المعنى القريب قطرات الماء، المعنى القريب قطرات الندى، ولكن البعيد اللي هو المقصود به الجود والكرم. وما الشعر الا روضه راق حسنه ولا سما ان كان قد وقع الندى. وقع الندى يعني قطرات الماء، ده المعنى القريب، ولكن المقصود بها الجود
الكرم. تمام. حدد مما يلي ما يعبر عن استخدام الشاعر المحسنات اللفظيه. هنا ده كانت استخدمها وذلك يظهر في الجناس التام بين حسنا وحسنها، لا طبعا. استخدمها وذلك يظهر في التوريه في كلمه الندى، لا. هنا بقول محسنات لفظيه، التوريه محسن معنوي. استخدمها وذلك يظهر في خلال استخدامه القافيه الموحده، لا. امال لم يستخدمها وذلك يظهر في عدم وجود اي محسن لفظي في الابيات. مفيش اي محسن لفظي فينا دكاتره، اي محسن لفظي في الابيات. ميز مما يلي نوع الايجاز في البيت الثاني. الايجاز في البيت الثاني، فين البيت الثاني اهو. يبقى هنا دكاتره، هل هنا ايجاز بالكسر؟ لا. ايجاز بحذف المبتدا؟ لا. ايجاز بحذف جواب الشرط ولا الفعل؟ ايوه ايجاز بحذف جواب الشرط. تمام كده دكاتره؟ تمام. يبقى هنا ميز نوع الايجاز في البيت الثاني اهو. نرجع تاني اهو. ولا سيما ان كان قد وقع من لدى. ان اداه شرط، كان فعل الشرط، فين جواب الشرط؟ يبقى هنا جواب الشرط محذوف. واقول حذف الفاعل لو كان فعل مبني المجهول. اعرف المبني المجهول ازاي؟ اوله مضموم. لو كان ماضي اوله مضموم قبل اخر مكسور. مضارع اوله مضموم ولكن قبل اخر مفتوح، ولكن هنا هيبقى حذف جواب الشرط. ميز مما يلي نوع التشبيه في البيت الثاني. في البيت الثاني، البيت الثاني اهو. وما الشعر الا روضة. يبقى شبهت الشعر بالروضه، مشبه به. يبقى ده دكاتره بقول عليه تشبيه بليغ. تشبيه دكاتره بليغ. استنتج العاطفه المسيطره على الشاعر. هل الفرحه بالمال ولا تقدير الشعر والشعراء؟ الفخر والاعجاب بالنفس ولا الاعجاب بكرم الممدوح؟ قال الاعجاب بكرم الممدوح. ونرجع كده اهو، الاعجاب يا دكاتره بكرم الممدوح. ولما بعثت المال عفوا، يبقى بيبعت المال ايه؟ عفوا، يعني مش متضايق، وده دليل على الكرم. تزيد هذا الشعر حسنا مجددا. بعد كده نخش على فاكهة اللغة العربية النحو دكاترة. هنا بيقول أول سؤال، قال الشاعر: لا تحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوج ربه بخلق. هنا بيقول السؤال: ميز مما يلي حكم توكيد الفعلين بالنون على الترتيب. حلو. احنا عندنا الوجوب وعندنا الجواز وعندنا الامتناع. أنا عندي تحسب ده فعل مضارع، أيوه، وسبق بنهي وده طلب. طب الطلب عندي ايه؟ قال لي الطلب عندي هنا الذين لا ناهيه، والنهي من الطلب. مضارع سبق بطلب، يبقى هنا حكم توكيد الفعل بالنون ده جائز. جميل. طب والتاني ما لم يتوج، قال لي يتوج ده فعل مضارع، بس فعل مضارع بقى منفي. طالما مضارع منفي فقط شرط من شروط اللي هو لازم يكون فعل مثبت، يبقى هنا حكم توكيده بالنون قال لي ده ممتنع. يبقى الاجابه الاول جائز والثاني ممتنع. تمام. تعال اللي بعديه: لا تنتصروا على عدوكم حتى تتحدوا وتعتصموا بالعلم والإيمان. ميز إعراب المضارعين في الجملة السابقة. حلو قوي. هنا دكاترة بكل بساطة احنا عندنا لن أداة من أدوات النصب. لن كي، لن كي لم يتعل، وحتى ولام الجحود فاء السبب والمعية. يبقى أنا عندي لن أداة نصب، يبقى اللي بعدها فعل مضارع منصوب. جميل. على عدو حتى تتحدوا، قال لي حتى هنا برضو أداة نصب. عرفت منين؟ قال الفعل بعد حتى بيدل على المستقبل، فالفعل بعد حتى اذا دل على المستقبل يبقى اداه نصب، فاللي بعدها فعل مضارع منصوب. يبقى هنا الفعلان منصوبان وعلامه نصبهما حذف النون لاتصالهما بواو الجماعه. الله ينور عليكم. اي سائح يجول ببلادنا قد يزداد اعجابا بحضره. ميز مما يلي الصياغه الصحيحه اللي تحتها خط. جميل قوي. اي اداه شرط وجازمه، ولكن اي قلنا بيجي بعدها اسم، والاسم لازم يكون مضاف اليه. يبقى اول حاجه خطا، ما ينفعش اقول سائح. امال ايه؟ اي سائح، يبقى لازم يكون بعدها مضاف اليه مجرور. يبقى استبعدت ده واستبعدت ده. يبقى اي سائح يجول. اي سائح ايه؟ بص كده، يجول. قال لي يجول ده فعل مضارع مجزوم وعلامه جزمه السكون، وقبليه الواو حرف عله، فانا بحذف الواو واللي هو حرف العله لعدم التقاء ساكنين. يبقى هنا هقول اي سائح يجل اهو، فقد يزداد كذا. تمام كده يا دكاتره؟ مش هينفع اقول يجولا، انا عايز اقول فعل مضارع مجزوم، يبقى مجزوم علامه جزمه السكون. طب ليه حذفت الواو؟ لعدم التقاء ساكنين. يبقى الاجابه ب. يا فاعله الخير اصغي الى قلبك نقط الثواب الكبير. هل فتنالي؟ لا، انا عشان اقول في فاء لازم يبقى عندي اسميه طلبيه بجامد وبما وقد وبلون بالتصويف. لازم يكون عندي السين، سوف، قد، ما،
ده مش موجود، مش ينفع استخدم الفعل. تنلي لا، والفعل اصلها تنال، يبقى هتبقى تنالي، اصلها تنالين. مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف ايه؟ حذف حرف النون. يجب تحلية أخلاقك وشخصيتك بالفضائل والمثالية. ميز من نوع المصدرين. حلو. تحلية، هو حد يقول لي تحلية مصدر صناعي ليه؟ شيل الياء والتاء، تحلي في حاجة اسمها تحلي؟ قال لا. أمال التحلية دي إيه؟ قال لي ده الفعل بتاع حلى، فعل رباعي. حل، تحلية، ربى، تربية، وعى، توعية، يبقى ده مصدر لفعل رباعي، يبقى الأول رباعي. بالفضائل والمثالية، تحلية أخلاقك وشخصيتك بالإيه؟ بالفضائل والمثالية. قال لي شيل الياء والتاء والمثال. يبقى هنا ده بقول عليه الأول رباعي والثاني مصدر صناعي. خلي بالك المصدر الصناعي ما ينفعش يتقلب نعت ولا معطوف على نعت. هنا ده معطوف على كلمة عن الباء، حرف جر، اسم مجرور، حرف عطف، معطوف مجرور. تمام. صعب الكلام ده؟ مصدر الصناعي لما اجي اقول اهو الحرية، شيل الياء والتاء يبقى الحر. ولكن تربية وتحلية وتوعية ده مصدر لفعل رباعي. الحقل ملتقى الفلاحين، ما أجمل الملتقى بين الفرقاء. ميز من نوع الاسمين الموضوع تحتهما خط في الجملة السابقة. كلاهما مصدر ميمي، كلاهما اسم مكان، الأول مكان الثاني مصدر ميمي، الأول مصدر ميمي الثاني مكان. جميل. هنا بقول الحقل ملتقى يبقى ده مكان، يبقى الأول ده اسم مكان. جميل أوي. يبقى ده هستبعدها. تمام. والأول اسم مكان هستبعدها. ما أجمل الملتقى بين الفرقاء. قال لي ملتقى اللي هو ما أجمل الالتقاء. وقلنا المصدر الميمي هو اسم يعطي معنى المصدر الصريح. التقى، التقاء، شيل المصدر الميمي وحط المصدر الصريح. ما أجمل الالتقاء بين الفرقاء، المفروض الرفقاء. يبقى أنا الأول اسم مكان والثاني دكاترة مصدر ميمي. الله عليك. قال الحطيئة: متى تأته تعشو إلى ضوء ناره تجد خير نار عنده أو عندها خير موقد. ميز إعراب المضارعين الموضوعين تحتهما خط على التوالي. جميل قوي. قال الأول مرفوع والثاني مجزوم بس. تعشو لو موجود بفعل مضارع مرفوع من طرفي الضمة المقدرة. متى تأته تعشو إلى ضوء نار، النتيجة تجد، يبقى ده جواب الشرط، أدي أداة شرط، فعل الشرط، أدي جواب الشرط. جواب الشرط ده مضارع مجزوم وعلامة جزمه السكون. جميل. أمال ده فعل مضارع عادي مرفوع. طب ده تأتي، قال لي المفروض تأتي فعل مضارع ده المجزوم بقى، ولكن ده مرفوع عادي. ما كان الوطني ليدعو إلى فتنة طائفية. لا يدعو الوطني إلى فتنة طائفية. ميز من مالي إعراب المضارعين. حلو. عايز أعرف إيه المضارعين. قال لي الأول فعل مضارع أهو يا دكاترة. الأول فعل ما كان الوطني ليدعو. قال لي اللام هنا اسمها لام الجحود. عرفت منين؟ قال لي سبقت بكون منفي وهي الجملة كلها خبر لكان. يبقى لام الجحود يبقى ده فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، عشان احنا عندنا الفتحة المقدرة في حالة واحدة بس، لو كان الفعل معتل الآخر بالألف، ولكن المعتل الآخر بالواو أو الياء يبقى منصوب بالفتحة الظاهرة. لا يدعو الوطني، قال لي ده فعل مضارع عادي مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة عشان لا هنا. قال لي لا هنا نافية، يبقى اللي بعدها مضارع مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة، يبقى الفتحة الظاهرة والضمة المقدرة. قال الشاعر: هو البحر من أي النواحي أتيته فلجته المعروف والجود ساحله. ميز من مال سبب اقتران جواب الشرط بالفاء. هو البحر من أي النواحي أتيته، النتيجة فلجته المعروف. لجته، لجة، يبقى ده مبتدأ. يبقى طالما مبتدأ يبقى هنا بقول عليه لأنه جملة اسمية. الله ينور، مبتدأ وخبر. فلجته المعروف والجود ساحله. فعل جامد؟ لا مفيش فعل جامد. طلبية مفيش أمر نهي استفهام، ده تمني. مسبوق بفعل ماضي، ده اسم لجة. احرص على تبادل وجهات النظر في كل المحافل لتمثل بلادك. حدد وزن المصدر غير الثلاثي من مالي. قال لي هنا تبادل تفاعل، تبادل تفاعل اهو، يبقى تبادل تفاعل. صعب يا شباب؟ بعد كده سؤال التعبير. السؤال ايه؟ هنا تمثل، جاوبيها. ماشي. اللي هي مثلا
ولكنها تبادل تفاعل، بدأ بتاء زائدة، تبادل، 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 تعامل، تعامل، يبقى ده مصدر خماسي. بعد كده بيجي لي بقى سؤال التعبير. سؤال التعبير ما ينفعش نسيبه في الامتحان، الله يرضى عنكم. بيجي لي سؤال تعبير وظيفي وتعبير ابداعي. تعبير ابداعي بيقول لي اكتب بقى في اي حاجه، الذكاء الاصطناعي، الموارد، اي حاجه في اي موضوع تعبير، ده موضوع تعبير عادي اتكلم عنه. تعبير وظيفي بيقول لي بقى اكتب تعليق او تلخيص. تعليق اللي انا بشرحه، تلخيص بلخص الكام سطر اللي جابهم لي، بلخص، تمام كده. ولكن انا بقول لي اكتب اعلانا تروج فيه لمنصه الكترونيه قمت بانشائها وتصميمها. يبقى قمت بانشائها وايه وتصميمها. هنا بكل بساطه بقول اهو، يبقى اعلن عن انشاء وتصميم منصه باسم كذا. وبعد كده اقول اهو والهدف منها مثلا التعليم، نقطة. ده الإعلان. يعني بكل بساطة دكاترة، اللي احنا لما بنيجي نعلن أو الإعلان يجي يقول لي مثلا إعلان عن رحلة، يبقى تعلن مدرسة كذا عن إقامة رحلة إلى كذا وذلك يوم كذا الموافق كذا، وقيمة مثلا أي حاجة، وقيمة الاشتراك كذا. وفي الاخر يا شباب اللي احنا بننهي الاعلان. ده سؤال ما ينفعش نسيبه في الامتحان. كده يبقى احنا كده حلينا مع بعض اهم الاسئله باذن الله اللي انت هتشوفها هي او مشابهه ليها جدا في الامتحان. معاكم اي سؤال تكتبوه في التعليقات. ربنا يوفقكم وييسر اموركم ويحقق احلامكم ويفرج همومكم ويسعد قلوبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.